السلام عليكم. عقارات الصحراوي بفاس تقدم لكم هاد الشقق اللي هما في متناول ديال الجميع، شقق متوسطة الحجم. هاد الشقق تيتواجدوا بواحد العمارة من R+3 قريبة من شارع محمد السادس. هذا المدخل الرئيسي ديال هاد الشقة. هذا séjour على شكل جلسة رومية. هذا الصالون، هانتوما كيما كتلاحظوا معايا هاد الصالون مزين، هاد ال plafond ديالو بال LED وهاد الديكور. الصباغة في هاد الشقة بلاتينية، الإطلالة ديالها على الشارع. مشاهدينا الكرام مرحبا بكم. هنا كيتواجد واحد البلاكار من مول الباب، ها هو مقسوم ومغلف. الخشب ديال هاد l'appartement hêtre. هنا كتواجد الكوزينة. هانتوما كما كتلاحظوا معايا هاد الكوزينة راها في اللمسات الاخيرة. هذا بانكو. هنا كتواجد واحد السده ديال الحمام، المدخل ديالها من الكوزينة. هذا هو الحمام اللي فيه السده، هو مجلج بالبلافو ديالو. هذا بيت بالبلاكار ديالو مقسوم، بيت كبير كتزين بهاد الاضواء. فوسط منه الحمام، بيت النعاس بالحمام ديالو. هذا l'installation ديال التلفزيون. الثمن ديال هاد الشقات هو من 33 مليون حتى 40 مليون. المساحة ديالهم ما بين 64 متر و 71 متر. اللي بغى يشاهد هاد الشقات في عين المكان يتصل بنا. النمرة ديالنا هي 06 62 08 74 63. هذا هو البيت الثاني اللي بالبانكو ديالو، بيت كبير. هاد العمارة فيها الكراج السيارات وقريبة للمدرسة والجميع المرافق، قريبة من شارع محمد السادس. السلام عليكم.